1:30. ايوه صح كده. طيب استاذ يا عم ما انت تلبسنيش. استاذ ممكن كمان خلاص. يا جماعه ما تشيلوش هم، يعني ان شاء الله هنعدي وخلاص. خدنا زي ما خدناش. ايه هو ده؟ سواء هتنجح او مش هتنجح. مفيش حاجه اسمها ايه؟ مش بتنجح الكورسات يعني الكورسات مش بتنجح، الكورسات بتسهلك تذاكر بس، ولو ما ذاكرتش بعد الكورس كانك بتحضر وما بتذاكرش برضه. ايوه ما هي كده. يعني انا بعد امتحان اعمال السنه ما ذاكرتش داير خالص، فده كله اتكوم عليه. كنت المفروض اذاكرها بعد الالكترونيات بعد امتحان. انا خدت اخر شويه اتشغلت في حاجات تافهه. ما تبعد انت كده هتضطر اقفل عشان خاطر تسهل. الفلتر وانت طالع. ايوه بتصور الصبح ايه يا عم؟ عشان المظهر بس بيبقى منظره حلو كده يعني. والله نيل اركب العربيه خلينا نعرف نصور.